هكلمكم النهارده عن الام السايبه. يعني ايه ام سايبه؟ انا هقول لك يعني ايه ام سايبه. الام اللي تبقى عارفه ان بناتها ماشيين غلط وبيعملوا اكبر الاخطاء ومسيراهم على كده، عمرها ما تبقى ام. الام عمرها ما تبقى قدوه لما ابقى عارفه ان بنتي مخطوبه وبتكلم واحد تاني عشان خاطر ده، عشان خاطر ده. عمرها ما تبقى ام. الام لما تبقى عارفه ان بنتها كل شويه بتنتحر عشان واحد او اتنين مهددينها بصورها وفيديوهاتها اللي هي بتعملها غلط وساكته ومطنشه وبنتي دي حبيبتي، عمرها ما تبقى ام. ولما هتضيع لا لوم خالص على البنت، على فكره اللوم عليكي انتي القدوه الام. لما ابقى عارفه ان بنتي بتتصور صور غير لائقه بالمره وبتعمل فيديوهات سوري مش هعرف اقول اللفظ، بنتي لما تعمل فيديوهات مش كويسه وانا عارفه ده واتبعت لي ده من كذا شاب وساكته، ما تبقيش ام. لما ابقى مش قادره اخد موقف واربي بنتي ما بقاش ام. انا عايزه اقول لك حاجه بس، هو محدش قالك ان المعاقب عند ربنا في الموضوع ده كله انتي، مش بناتك على فكره. ليهم عقاب عند ربنا ده كده كده، بس السبب ورا ده انتي، فالعقاب عندك انتي. لما اروح اتكلم على بنات الناس واطلع اللي فيا فيهم، عمرك ما تبقي ام، عمرك ما تبقي قدوه. لما اروح اتكلم على حد نضيف واطلعه بصوره مش كويسه عشان خاطر انت عارفه ان بناتك مش كويسين فانت عايزه الكل يبقى زيهم، تبقى انت ست مش كويسه، يبقى انت معيوبه. سوري بس يبقى انت معيوبه. لما تبقي ام وتخشي الشباب على السوشيال ميديا تقولي لهم انا عندي بنات للجواز، يبقى انت بترخصي بناتك، يبقى انت شايفه بناتك حاجه قد كده. لما ابقى رايحه مع بنتي في فرح زميلتها وبنتي تقف تخطف العريس وادور اقول للناس اصل عايز يتجوز بنتي وهو اللي بصلها، يبقى انتوا عيله رخيصه. تقول لكل المامز شوفوا تليفونات عيالكم، تابعوهم، تابعوا اخبارهم، صاحبوهم، قربوا منهم، اعرفوا هما بيروحوا فين وبيجوا منين، بيكلموا مين، بيعملوا ايه على تليفوناتهم. مش عيب، مش عيب ان اصاحب بنتي، بس العيب ان اسيرها على الغلط. العيب ان ابقى عارفه ان هي بتعمل غلط وافضل مجرياها في الغلط.